السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم سبيبو. فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نوريكم واحد الطريقة اللي هي جديدة باش نانستاليو لي سيرفيس جوجل في جميع هواتف هواوي. هاد الطريقة هذه كتمكننا اننا ندخلو حسابات ديال الجيميل ديالنا. تابعوا معنا الفيديو وغنتعرفوا على الطريقة. السلام عليكم، سبيبو والهواوي. ما شاء الله في هذا الفيديو غنقدم لكم الطريقه كيفاش نانستاليو سيرفيس جوجل بلاي في جميع هواتف ديال هواوي. هي طريقه جد سهله وما كتحتاجش بزاف ديال الحوايج، ني بي سي ني كلي USB بي، فهي ديريكتومون كتصوب في التليفون. فاول حاجه غادي نقوموا بها ان شاء الله فهي نمشيو لي بارامتر وغنمشيو سيستيم ميزاجور، ونمشيو لدات اير الساعه والتاريخ، وغنبدلو التاريخ ديال التليفون، نبدلو هنايا نديرو نحققوه بيدينا اوب ونردوه ل 2018. نديرو اوكي ونبقاو ديما في لي بارامتر وغادي نمشيو لي زابليكاسيون. نبركو على ابليكاسيون، نختارو ابليكاسيون، نبركو على 3 النقاط اللي كاينين الفوق، نختارو الشوا رقم 4 مونطري لي بروسيس سيستيم، نبركو عليها. وهنا في لا بار دو ريشيرش غنقلبو على ابليكاسيون سميتها سوفغارد، هي فاش الشكل هذا، نبركو عليها وغنديرو ديزانستالي، عطينا هنا ديزانستالي، ها هي اللي مشات. من بعد غادي نمشيو لو ليان اللي غادي نخلي لكم لتحت، اللي هو ليان ديريكتومون غيدي لكم هاد لاباج هادي ديال التيليشارجمون، وغنبركو على هاد الدوسي هذا تيليشارجي سميتو هواوي جي ام اس بوي غوس 3، نبركو عليه وغيتيليشارجا ديريكتومون، ما كاين لا مود باس لا والو باش نتيليشارجيوه. من بعد ما كيتيليشارجا غنمشيو للفيشي، غنمشيو كاتيجوري، غنمشيو ستوكاج انترن، نمشيو للتيليشارجمون، يعطينا الدوسي هذا نبركو عليه ونشوفو الدوسي اللي تيليشارجينا غيكون هنايا، غنبركو عليه يعطينا سيليكسيوني، وغنمشيو لبلوس هنا في القنت 3 ديال النقاط نبركو عليهم، وغنديرو اكسترير فير الشوا رقم 4، نبركو عليها وغنخليهم سيليكسيوني ريبيرتوار كورون، نبركو على اوكي. الدوسي غادي يتحل، نبركو عليه يعطينا جوج ديال الدواسا، واحد سميتو ابليكاسيون فيه 10 ديال الابليكاسيون، وهواوي فيه ابليكاسيون وحده. غنختارو هواوي نبركو عليها، نمشيو نختارو ديبلاسي، وغنختارو اوتر امبلاسمون نبركو عليها، وغنختارو ستوكاج انترن ونبركو على ديبلاسي، نبركو على ابليكي اتوس ونديرو فيزيوني. الدوسي تحل، غنمشيو لدور وورلد تيليشارجمون نبركو عليها، نختارو الدوسي اللي تيليشارجينا ودرنا له اكسترير، وغنمشيو لابليكاسيون، غادي يعطينا لي زابليكاسيون اللي قلت لكم هما 10، وغادي نانستاليو هاد لابليكاسيون اللي هي الاولى اللي هي السوفغارد اللي ديجا ديزانستالينا، نانستاليوها عاوتاني، نديرو نو بلي دوموندي، نديرو اوتوريزي، نديرو انستالي، نبركو على اوكي، ونخرجو من هنايا وغنمشيو لي بارامتر، غنمشيو سيستيم ميزاجور، نبركو عليها ونقلبو على سوفغارد اي ريستوراسيون، نبركو عليها سوفغارد دي دوني، نبركو عليها يعطينا هاد لاباج، نبركو على سويفون، نديرو اكسبتي، يعطينا هاد لاباج هادي. غنمشيو 3 ديال النقاط اللي كاينين الفوق نبركو عليهم، وغنختارو ريستوري دوبوي ستوكاج انترن، فوالا يعطينا هاد لو ليان نبركو عليه، يعطينا هاد لاباج هادي فيها ابليكاسيون اي دوني، ونديرو ريستوري، يعطينا يطلب لنا مود باس، المود باس هو مكتوب هنا لتحت، وغنخليه لكم في لو ديسكريبسيون لتحت، اللي هو سيستيم هاك 13، نبركو على اوكي. الابليكاسيون تانستالات. بعد ما انستالينا الابليكاسيون غنرجعو لي بارامتر، نمشيو لي بارامتر، نمشيو سيستيم ميزاجور، ونردو التاريخ لبلاصتو، نديرو غير اوتوماتيكمون غادي يرجع اوتوماتيكمون لبلاصتو. غنخرجو من هنايا ونرجعو لي زابليكاسيون اللي عندنا في التليفون، نلقاو ان تانستالات لنا هاد الابليكاسيون اللي هي جي، وهي شينويه فيها كتابه شينويه، نبركو عليها غادي تحل، يعطيك اوتوريزي، هنا يعطيك اكتيفي، دير اكتيفي اوتوريزي، غتعطيك هاد لاباج هادي، غنبركو هنا لتحت، غيتانستال لنا هاد لي زابليكاسيون هادي، غنخليهم يتانستالاو ونخرجو من هنايا، وغنرجعو للفيشي
لي زابليكاسيون اللي حنا تيليشارجينا، غادي انستاليو لابليكاسيون رقم 2 ميكرو جي هواوي. نبركو عليها نديرو انستالي. بعد ما تانستالات غنبركو على اوفير، يعطينا هاد لاباج كما كتشوفوا هنا في الاول. غادي يعطينا سيرفيس جوجل، يعطيك اكسونت، يعني اكسونت هي الكونت جيميل ديالك. نبركو عليه غنديرو السين ان، يعني الدخول من هنا. نبركو عليها يعطيك اطوند واحد شويه غادي تسد. نرجعو نبركو عليها سي ان، ولا باج غتحل ديال الكونيكسيون ديال الكونت جيميل. غادي ندخلو الكونت ديالنا. يطلب لنا المود باس، ندخلو المود باس ديالنا، فالكونت غادي يدخل. نديرو اكسبتي فوتر تيرميني، الكونيكسيون ديالك راه تقيدات. غادي نخرجو من هنايا. ثاني حاجه غادي نديرو، غادي نمشيو لي بارامتر، وغادي نمشيو لكونت يوتيليزاتور. نصيحه اللي عنده بزاف ديال لي كونت ديال جيميل فخصو يدخلهم دابا. هنا اللي عنده 3 4 2 هنا خصهم يدخلهم. كما كتشوفوا انا عندي كونت واحد فهو دخل هنايا كما كتشوفوا. وإلا بغينا نزيدو كونت اخر فنديرو اجوتي ان كونت ونمشيو لجوجل وندخلو الكونتات اللي عندنا. بعد ما دخلناهم غادي نخرجوا من هنايا وغادي نمشيو لي فيشي وغنانستاليو لي زابليكاسيون اللي بقاو لنا. غنانستاليو من رقم 3 حتى الرقم 8، فهما غيتانستاليو بزربه ما تقالش بزاف. رقم 5 6 7 و 8. 8 هي البلاي ستور، ونحبسو هنايا من البلاي ستور. هادشي شويه ديال الوقت نديرو اوكي ونخرجوا من هنا ونرجعوا لي زابليكاسيون اللي عندنا في التليفون. غادي نلقاو تزادوا لنا جوج زابليكاسيون، لي جيستيونير والبلاي ستور. غنحاولوا نحلوا البلاي ستور فكتعطينا هكا، واخا نديرو سيم كتبغي تحل. اش غنديرو في هاد اللحظه هادي؟ غادي نرجعوا لي زابليكاسيون وغنديزانستاليو هاد لابليكاسيون اللي دخلنا منها الكونت ديالنا. نديرو ديزانستالي وغنرجعوا لي فيشي فين كاين هاد لي زابليكاسيون وغنانستاليو جوجل بلاي سيرفيس رقم 9 ولا انستالي. هي غتشد شويه ديال الوقت، ثقيله شويه، وهي اللي كدير الكومونيكاسيون بين التليفون والسيرفور ديال جوجل. نديرو اوكي. غنرجعو بلاي ستور، هي كتشوفو كتشارجا مبغاش تحل، خليوها هكا وغنمسحوها. هوب كما كتشوفوا كيجينا الميساج ديال ايرور. هوب غنحيدو الصوت، كتشوفوا هي تحلت. هوب غادي نشوفو نحاولو نتيليشارجيو ابليكاسيون مثلا يوتيوب. ريشيرش انستالي. المشكل غيقول لنا اون اتون دو تيليشارجمون ما غاديش تانستالا لان الكومونيكاسيون مع سيرفور ما دازش مزيان. ما تخافوش كاين الحل هادي. غادي نخرجوا من هنايا وغنمشيو لي بارامتر وغنمشيو لابليكاسيون نمشيو لثلاثه النقاط الفوق ونديرو مونطري البروسيس سيستيم ونقلبوا على جوجل. يعطينا جميع لي زابليكاسيون ديال جوجل وغنديزانستاليو سيرفيس جوجل بلاي رقم 9 اللي انستالينا قبيله. عاود نديزانستاليوها نرجعوا للفيشي اللي فيه الدوسي ديالنا وغنانستاليو رقم 10. نديرو انستالي. لي زابليكاسيون 9 و 10 فهما اللي كيديروا كومونيكاسيون مع سيرفيس ديال مع سيرفور ديال جوجل. غنمشيو للبلاي ستور فهي تحلات. نحاولوا تيليشارجيو يوتيوب ديالنا. كتشوفوا هاد ثقيله شويه الكومونيكاسيون. غنمسحوا هاد لي باج
نرجع للبلاي ستور، نقلبو على يوتيوب، مغاديش تبغي تانستالا، مسحوها عاوتاني، نديروها، مغاديش تبغي، غنرجعو نديزانستاليو هاد لابليكاسيون، سيرفيس مونطري البروسيسور، نديرو جوجل، ديزانستاليو السيرفيس. يعني هادي معقدة شوية باش دير كومونيكاسيون بين التليفون و السيرفور، فهي تقيلة. نمشيو للفيشي، ستوكاج انترن، téléchargement, processeur, Huawei GMS, ultérieurement, GMS, application, télécharger ورقم 9، نانستالي ورقم 9 عفوا. اوكي، نرجعو لابليكاسيون ديالنا، فهي تحلات. نقلبو على يوتيوب، نروح انستالي. فبعد ما انستالينا البلاي ستور وهي خدامة، المشكل اللي غادي يبقى عندنا فإن فوا كنانستاليو ابليكاسيون ولا شي حاجة فكيعطينا الميساج ديال الايرور. الحل ديال هادي فهو سهل جدا، غادي نمشيو لي بارامتر، نمشيو نقلبو على ابليكاسيون، نختارو ابليكاسيون 3 بوان الفوق، مونطري لي بروسيسور سيستيم، نقلبو على جوجل، ونديزانستاليو بلاي جوجل بلاي سيرفيس رقم 9 اللي ديجا انستالينا، نديزانستاليوها، ونرجعو للفيشي ديالنا اللي فيه لي زابليكاسيون، téléchargement GSM ابليكاسيون، ونانستاليو رقم 10، انستالي. وكما كتشوفو كيشد شويه ديال الوقت. اوكي، خرجو من هنايا، نرجعو بلاي ستور، مثلا نتيشارجيو جيميل، فالميساج ديما كاين، هو عطانا تيليشارجمون. اش غادي نديرو باش نحيدو هاد ميساج ايرور؟ نمشيو لي بارامتر، نمشيو لابليكاسيون، ابليكاسيون لي زابليكاسيون ديال جوجل، وغنمشيو فيرورك دي سيرفيس جوجل، فيرورك دي سيرفيس جوجل، وغنديرو نمشيو عند ستوكاج، ونديرو افاسي، حيت افاسنا هادو غادي نديرو ريديماراج للتليفون. التليفون غيجي ريديماري. كنطلب منكم تشجعونا، تابوناو في لاشين، ديروا بوس، وخليونا كومونتير تشجيعي منكم فضلا وليس امرا، وشكرا. شوفوا التليفون غيديماري. نمشيو بلاي ستور، مغاديش تبغي تحل. المهم الطريقه ديال باش اننا نحيدو الميساج ديالو. عاود نرجعو للبلاي ستور واش غتحل ولا لا. ما بغاش تحل. الطريقه اللي درنا اننا ديزانستالينا ومسحنا لي دوني ديال فيرموريك ديال سيرفيس جوجل غير باش يتحيد لنا الميساج ديالو. غادي نحيدوها، غنرجعو لي بارامتر، نمشيو لي زابليكاسيون، ابليكاسيون 3 بوان الفوق، مونطري لي بروسيسور سيستيم، نقلبو على جوجل، ونمشيو سيرفيس جوجل بلاي رقم 10 اللي انستالينا، ونديرو لا ديزانستالي، ندير ديزانستالي ديزانستالي ديزانستالي، ونرجعو للفيشي ديالنا، ستوكاج انترن، téléchargement, شارد، Huawei GMS, Huawei GMS, application، ونانستالي رقم 9، انستالي. هذا غير ايرور ديال المشكل ماشي ديالها، غتشد شويه ديال الوقت باش تانستالا. اوكي،
نرجع للبلاي ستور. بلاي ستور هي تحلات وما لقناش الميساج ديال الايرور. ما كتشوفوا هي طريقه جد سهله، ان شاء الله اتمنى تعجبكم وتلقاوها سهله باش تصوبوا التليفون ديالكم وتانستاليو لي زابليكاسيون ديال اندرويد، وكذلك تدخلوا لي كونت جيميل ديالكم. الا لقيتو شي مشكله في لانستالاسيون ديال هادي ولا كيخرج لكم الميساج ديال واخا هاد الطريقه اللي درنا، خليو لي كومونتير لتحت ولا اكتبوا لي في فيسبوك ولا الواتساب، وغادي نعطيكم الحل ديال الميساج ديال. كان معكم سبيبو، والطريقه ديال تثبيت سيرفيس جوجل بلاي في جميع هواتف، كما نقولها ونعاودها، جميع هواتف هواوي اللي ما فيهمش الاندرويد. ونتمنى ان الفيديو يعجبكم، والسلام عليكم.